أنا ما أتذكر إني ربيت ولدي على إنه يعلي صوتي على اللي أكبر منه. صدقني إذا أبواب السماء فتحت لك البيبان، بيبان رزقك ما تتذكر. لحقي على نفسك، الدنيا كلها جفتك، فلا تقولين الدكتورة ما قالت. أنا قلت هني اللحظة اللي جاتني الحجاب. هنا يعني الحجاب، أنت لما الواحدة تلبس الحجاب يعني خلاص، يعني في أمور كثيرة لازم تستغنى عنها.